ماشي كل جمعه تنفحنا على طعام ولا رشته. منين داك هكذايا نديرو فيها كارانطيطا وتجي واحد البنه، وكل وحده فيكم تشوف هاد la recette تقول لي واحد ما يتفلسف عليكم ولا يكذب عليكم ويمد لكم des recettes تاع كارانطيطا واحد اخرين. هذه هي الناجحة اللي فيها كيله تاع la poudre de pois chiches وتقابلها ثلاثة تاع، نحطوهم فوق النار حتى يعقدوا، ومن بعد نزيدوا عليهم نص كاس نتاع الحليب، نخلطوه très bien حتى يدخل مليح في هذاك الخليط، ونزيدوا عليه نص كاس تاع الزيت. كيف كيف نزيدوا نخلطوه très bien هذاك الزيت حتى يدخل لنا في الخليط هذاك، ونزيدوا عليه ال fromage اختياري، كما قالت هي ماشي لازم ديروه، mais personnellement نحب نزيد، والكمون والملح، ونديها طيب في ال four. وشوفوا انا درتها في هذه تاع الفخار، جات واحد البنه ما نحكي لكمش. وشوفوا لي كيفاش يسترعد يا خويا كي ال flan تاع التشيكولا. وباينه الكارانطيطه تحب الخبز يكون جديد وسخون والهريسه. وشوفوا انا زدت لها ال thon، اختياري تاني اللي تقدروا ما تزيدوش، بصح ديروا في بالكم بلي مدلها واحد البنه. شفت même يزيدوا لها الكامونبير، يزيدوا لها الدجاج تاني زعما كي يطيبوه ويفتوه او رايح يمد بنه، صح ماشي normal. شكون فيكم تاني اللي دير هاد la recette؟ صراحة الدمان.